السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا. النقيب أبو درع والقاصر ويا الباب الحادي عشر. لجين أول ما فتحت الباب صار بوجه علي، دخل وسد الباب برا. علي شو تسوين؟ لجين حكاها بصوت هادئ، بس أنا لزمتني الرجفة، ما أعرف ليش حسيت أصافن بعيوني. أنا بسرعة فتحت الباب ونزلت، بس قلبي أحسه يركض قدامي. صح أخاف منه، بس هاي أول مرة يكون غريب علي هالدرجة، وذلك أشوفه ينظر لي بهاي النظرة. دخلت غرفتي وسديت الباب، رفعت ايدي اباوعلهن شلون يرعشن. بقيت شوي افتر بالغرفة بين ما هدأت، بعدها طلعت كملت غسل الملابس. بس المشكلة كل ما اشيل شغلة توقع من ايدي من الارتباك. بعد نص ساعة رجعت نسرين، بس ما رجعت ما حسيت على رجعتها لحد ما لزقتني خاصرتي وفززتني. نسرين اول يوم من صافن الحلو. لجين ها لا ماكو شي، بس ايش وقت جيتي؟ نسرين اضحك، مو اقول لك شاردة ما تدرين بروحك، الشاغل بالك يتهنى عيني. لجين منو شاغل بالي؟ نسرين ما حد يا كلمة بدي المكانج، خاف اقلك وتبسطين وتقعدين تبسطين وتقعدين لا قاع ولا كتاب. عوده انجحي، عود نحكي وبعدين اقلك، بس ولو انتي مطفية يظلك قلب ما مدشة حتى تفهمين. لجين كالعادة كلام نسرين الغاز، عقلي عمري ما يستوعب انه. كملت ملابس وقع صعدت نسرين تحضير الغداء. بعدها رجعت ام حسين هي وبناتها، وكان موي مس مت هذا متسوقات ام حسين ولج خاله لجونا بروح اهلش قلاص ماي. فحط قلبي من التعب. لجين جبت لهن ماي وانطيتهن، وصلت الهنا انطيتها، بس حتى ما كلفت نفسها تاخذ القلاص من ايدي. طلبت مني من بنت بيداء تجيب لها. ام حسين خزفتها وهي ابد ما اهتمت. اخذت علاليها ودخلت الغرفة امها. اما بيداء فرشت الغراء بالقاع وتشوفنا انا ونسوين شنو جابت، ومنطلقة بالكلام والضحك ويانا. اخر شي طلعت دشداشة لون كريمي انطتها النسوين. طلعت 2 تراكات يتشابهن لون زيتوني. قالت بيداء طبعا اول ما شفته معلق بالمحل عجبني اخذه لبنتي، ومن اشتريته ذكرتك انتي وايات نفس الكبر. اشتريت لك واحد الك، اكيد يطلع كلش حلو عليك. يلا قومي سبحي ولبسي. لجين طبعا تختلف عن اختها اختلاف جذري، ولكنهن خوة. ذيك ما طايقة احد، وهاي يعجبك بس تقابلها وتقعد من طيب كلامها. اخذتها منها بستها وشكرتها ورحت للحمام. سبحت وكملت، لبست التراك كلش حلو، بس شوية حاصر جسمي. طلعت يمهن لو هن تعجبن نسوين تقلي طالع فد شي عليك، وبيداء تقول طالعة تخبلين بهذا اللون. بس انا خجلت منه لان ضيق، قلت لها باجي بس عيب البسه قدام عمو حسين وعمو علي، شوفي شلون حاصر جسمي. بيداء فتحت علي كم قلت عمو. بيداء ولك منو هذا عمو؟ نسرين عمو علي. يا حسرة بيداء ولكم من شوكة صار رجال عمو. نسرين سكتي بعد اختك اتنففت مرارتي وانا لازقة بكلمة عمو. هي لازقة بكلمتها. لا المصيبة مرات تقل النقيب واضحك. بيداء بعدها طفلة تتعلم شوي شوي والعافية بتدارج. والله لو ما ام حسين مستعجلة على عبس علي وراح خطوة لشيماء سوى هسه. انا فرحتي تختلف لان لجين فقير مو مثل ذي صاحبة وجهين. ام حسين فشلة يمه، لا تحجين هيك لا يجي اخوك مهما يكون هي تعتبر مرته. لجين بيداء قالت خلي ايات تضفر بشعرك، تعرف شو تسوي؟ ضفيرة فرنسي. جبت المشط وقعدت قدام ايات، هي اصغر مني بسنة وناعمة كلش. انا مشطت شعري وصفطته، وهي ضفرته طلع كلش حلو وهو طويل وسرح. اشرت نسمين قلت لها اتعلمي الضفة منها حتى تسويها الي. نسمين تضحك. انا ضفيرتنا العادية قوة مدبرتها النوب علي الفرنسية، لو اظل شهر تفهمني انا ما اجيبها عدل. لو جيت دخلت غرفتي خليت الحجاب على راسي وطلعت. يومهم للمطبخ لقيت حسين جاي. ام حسين قالت مدن السفرة جهزنها بين ما ينزل علي من غرفته. ما كنت ادري هو هم راجع للبيت. اول ما ذكرت اسمه بطني انغمصت، صرت انقلب وعين وياه السفرة. دخل علي وقال، وكان مبدل ولابس تراك. من شافني 9 عيونه كلهن قعدن يتغدن. وبعد بس المي رحت اجيبه، ما حسيت غير علي اخذ الدولكة مني وكان شايل القلاص مله القلاص ماي وشرب. وقبل ما يرجع قال بدلي هذا لبسك وتعي تغدي.
لجين رادت توقع الدولكة من ايدي وهو ولا كأنه حاكي هالشي. رحت يمهم لقيته قاعد يتغدى، انطيتهم الماي وبدت اطلع. ام حسين قالت تعالي تغدي، وين راح؟ قلت له خاله هسه اجي. بعد الغرفة بسرعة بديت ملابسي بتفاكع بيض ومستوى وطلعت. رحت يمهم رافع راسه من الاكل، شافني مبدله ابتسم ورجع كمل اكل. بيداء يا ليش غيرتي لبسك؟ يخبل عليك والله. لو جاي التجاوب هو سبقني علي. زين انتي ما قلتي غير هذا التراك يا بعد اخوك؟ بيداء قول هيك من البداية عيني ابو درع عبالي البت وحدها بدلت. طلعت ما ذا اوامر من القيادة العليا. هنا هو انتي قوة مروة تبدين يصير شي ما تشوفيها زعطوطة كل شي ما تفهم. لو جاي من قاعد زعطوطة دمعة وقفت بطرف عيني تعمدت تهيني قدامهم. صار لها يومين وسوت مشاكل مع سنة القدام. قمت من الأكل نسوين قالت وين تبدي؟ قلت لها شبعت رايحة أحط الغوم عنها. بعد يومين هنا وبيدا كل واحدة اجى عليها رجلها أخذها وراحة. بدت أيام تمشي وصرنا نمتحن امتحانات نص السنة. كنت مسيطر على كل الدروس إلا الرياضيات إيش ما أقرأ وأقوله حفظت من امتحنت الأول والتالي وأطلع مزفته. وفعلا بعد ما انتهت الامتحانات طلعت كمال بدرس الرياضة. كل ضجت استحيت من نسوين وعلي وهواية قرموني وتالي ما فضحته من نجاح. علي من سمع الخبر من نسوين ضاج كلش وهالشي شي باين من تعامله وياه. متجاهلني تماما حتى سلام ما يسلم. عكس ذيك الأيام حسيت باهتمامه. صرت ألوبا من أشوفه هالشكل وياي، ومرات أحسن أنه ما أريد أضرب وأفرح من أشوفه يبتسم. حسيت نفسي بديت أتعلق بيه بس ما عرفت أعلق بوقتها شنو نوعه. مجرد اهتمامي بيه خلاني أتعود وأتعلم علي. مرت 10 أيام هو ما يحاكيني، طقت روحي يحكي ويا الكل وأنا لا. وحتى من أحكي يسوي نفسه ما مهتم. انتظرته يرجع من الدوام حتى أصعد أفهم منه ليش زعلان عليه. حضرت جريدة من الكلام والاعتذارات. بديت أقله راح أشد حيلي وأدب نفسي على الدراسة وأنجح وراح تشوف هالشي. بس من شفته اجا وصعد غرفته تملكني الخوف. قوة صعدت الدرج وقفت قدام باب غرفته، سحبت نفس ودقيت الباب. سمعت صوت قال ادخل. فتحت الباب ودخلت. من شافني تفاجأ وبعد لحظات رجع طبيعي ولا كأنه شافني قدامه. اتقربت يمه لحد ما وقفت قدام، لازمة ايدي بايد وطق بأصابعي ومبين علي الارتباك. وفوق كل شي نسيت الاول والتالي، حتى الكلام اللي كنت محضبته طار من عقلي. جلأ صوته وقال علي شنو راح تظلين واقفة هالشي؟ راح تش عندك؟ واذا ما عندك شي تقولي ترى انا نعسان واريد انام. لو جاين احس انهيت بكلامي. تمنيت ما اجيت ولا فشلت روحي. حكيت وانا مخنوقة قوي يطلع صوتي. قلت له اعتذر وازعجتك عمو، بس بدت اقول لك راح اشد الحيلي منا وجاي وانجح. دبت وجهي وانا قوة كاتمة دموعي. توجهت للباب بسرعة أريد أطلع، أتمنى أختفي من قدامه. بلحظة واحدة سحبني من إيده حيل لحد ما انضربت بصدره. هو حيل طويل وضخم، أنا دوب واصلة لصدره. ظليت مدنقة دموعي تجري وأحاول أسحب إيدي أريد أطلع. علي لا تحاولين لأن ما تقدرين. وشغلة ثانية اعتبري زعلي هالمرة درس إليش، لأن مرة ثانية ما رحمك أريدك ناجحة بكل الدروس، مفهوم؟ لو جاين هزيت راسي ودموعي تنزل من عيني لقاه. فلتت إيدي وطلعت من الغرفة. نزلت أركض لغرفتي، دخلت وسديت الباب. نمت بفراشي وغطيت راسي وأنا أبكي. تورطت صعدت حتى اعتذر. لو ما خليته زعلان أحسن. بدأ الدوام وصبيت تركيزي كله ويا الرياضيات. الغضب ودق ولا خير يا حلو شنو صاير ما تتحاكى. نجينا اعتذر يا عمي بس والله تايه فكرة من هاي المادة يمكن لابسني جني اسمه رياضيات ما يخليني أفهم. ودق سامع عادل الإمام شنو يقول. لجينا ودق لو أعلم بيهم كان فهم واضحك. لجين عابت يعني أنا بهيم بس ولو هذا دماغي حشل بهيم مني. ودق أنا هم كنت مو كلش بي بس همزة وشاطر كلش بهاي المادة. هو يقاميني صح درجاتي مو عالية بس المهم نجح. لجين ودرسات المواد كلهن يهبني لأن شاطر وقال إذا بقى هيك مستواك راح تطلعين إعفاء بنهاية السنة. انتهى الدوام وطلعت انتظر أول خط برا. وقفت قدامنا نفس السيارة أخو ودق. نزل وإجا يمنه. أول ما وصل سلم بابتسامة. رديت السلام كالعادة ما باوله أبد. أسوي نفسي ملتهية لو بجنطتي لو أبا على الطريق انتظر الخط. عرض علي وصلني بس بسرعة رفضت. هو هم تركني من شاف الخط وصل. علي على نفس تجاهله اللي حتى ما يباوع لي.
بهاي الفترة أحس نفسيتي تعبت أكثر. مجرد ابتسامة اللي كفيلة تخليني فرحانة، بس لحد الآن ما فاهمة شنو شعور حسيت بيه. حنية أبو أمان. قعدت الصبح بدلت حتى أروح للدوام، الدنيا مغيمة والجو بارد كلش. أكره الغيم والمطر، من أشوف الدنيا مغيمة ينقبض قلبي. وصلت المدرسة، ومن وصلت لقيت ودق والبنات متجمعات بالساحة. سلمت عليهن وقعدت يمهن على الصبة. ودق: الله اليوم الجو كلش حلو، كون تمطر. أحب المطر. لجين عابت شلون أمنية خلي تمطر بس كون مو هسه من أوصل البيت، لأن إذا صارت هسه قراقيع ومطر ما أضمن روحي شي يصير، يمكن أموت. ودق: عزا ليش شكو لي ولج اكو واحد ما يحب المطر؟ لو جاين انا. ودق: ليش ايش عجب دباعي شلون متجمعين كنا جهال منتظرينها تمطر. لو جاين الا انا اخاف من القراقيع. ودق: لعد تردين مطر عالصامت؟ لو جاين لا انا عندي خوفة منهن من صوتهن. ودق: ليش صاير؟ لو جاين بديت احكي لهم كنت تصير معي عمري 6 سنوات، كان دنيا عصر كباب يلعب طوبة من الملعب القريب على بيتنا. ابوي طلب منه اروح اصيح له لان بيت صديقه عازمينه على العشاء، وهو يلا هم يلا روح. ومن وقت كباب بعد ما سابح لا مبدل رحت من الملعب عاين كباب يلعب ويا جماعته. وكان حارس المرمى يجي عمره تقريبا وقد كباب، كان يصيحوا له حسن صوت لا، لأن اليوم دوم يعيط من يلعبون طوبة. وبوقتها قاع هو هم كان الجو مغيم وتريد تمطر، وأنا فرحانة من شفت بدت تنزل قطرات المطر خفيفة. بديتها صار قوي، صوتها بعد قوي كلش، من صوتها تحسي راح توقع بصفش لو غريب عليك. صارت الكبار بس هو قال دقيقة هسه نكمل. رجعت الدنيا تبعد بصوت مو طبيعي، تحسيها تتجمع وتنطلق من قوتها أصم الأذني. هي لحظات وضربت الصاعقة بملعب، ولأن المرمى حديد تسلطت عليه وقع حسن صوت بمكانه ميت من أثرها. ما شفت لأن صوت الصريخ تعالي وكلها انهزمت. وكباب اجي يركض جماني من ايدي نركض بجهة البيت. كل اللي سمعه من الصياح هن كلمتين: مات واحترق. وبعدها فهمت انه حسن احترق من الصاعقة، ومن ذاك الوقت انا عبت منها واخاف خوف مو طبيعي. قامت امي تدوم تهددني من يجي الشتاء واسمع صوتها تقول لي كذب الولد ما مات. كانت تقنعني بهذا الكلام لان طفله. وبس اليوم ضربت دخلتها بالحديقة وطلعنا على أثر النار. بيومها تأكدت أن الصاعقة كتلة حسن صوت، ومن وقتها صار هذا كابوس. ودق الله يساعدك قد شايفة مصايب لجين أحس نفسي شخص مشؤوم مصاحبة الكوارث دائما. بدينا ناخذ محاضرة ثانية، وكل ما أسمع الصوت أختل وبسد. ودق قلبي والشتي كلها ترجف. اتمنيت أغمض وأفتح ألقى نفسي بالبيت. كملنا الدوام وطلعنا وأنا واقفة بالممر أنتظر الخط، والخوف والرعب متملكني. صعب أتخلص من هالشعور والخوف. ودق أمشي ووصلك، خاف بالخط يتأخر ويمكن ما يجي لأن تمطر. يلا خلينا نوصلك لجين حتى ما أعترض. ولا حكي طقيتها ركضة للسيارة. أحس على ساعة توقع على راسي. ما صدقت أفتح الباب وأصعد. طول الطريق أنا أرجف وخايفة. ودق تهدي بيا، وأخوها يسألها ايش بيها، وهي جاوبة تخاف من الرعد. هو خربان ضحك ما يعرف شنو اللي مخوفني لهالدرجة. وصلنا البيت، نزلت بسرعة بدون ما أسلم. أسمع ودق أتصيح: ودق ولد جنطتك نسيتي لجين؟ وين الجنطة؟ أريد أوصل البيت أحس بوضع الأمان. اللي وقفت بباب المطبخ عرفت باب البيت مفتوح. اجت ودق جايبة الجنطة وقالت: ودق يمكن إذا تزوجتي وصرتي بمكان عام وتصير الدنيا تبعد، أنا متأكدة تعوفين أطفالك وتشردين بالعزيز. لجين ودق كانت تحكي من وقفت سيارة علي، ونزل منها أوقف يم أخو ودق، والولد هم نزل سلم على علي بس ما عرف شنو يحشون. ودق توجهت للسيارة وصعدوا هي وأخوها وراحوا. نزعت هذاي وردت أدخل تلقيت نسمين هلا بلجونة: يا شبيك لونك مخطوف؟ لجين قلت لها الدنيا تبعد. حكتها وردت أروح على غرفتي، بس توقفني صوت علي انتظري. لجين درت وجهي وكان أشوفه إجا باتجاهي بسرعة، والغضب باين عليه. علي: منو عندك غضب خط؟ ما عندك غضب خط؟ شكو جاية ويا أخو صديقتك؟
لجين ما تحملت دموعي رخيصة، ما أعرف أواجه أحد، لو أدافع عن نفسي بسرعة أبكي. قلت له مو صارت قباقع وأخاف وأبو الخط تأخر وما كان عندي غير حل. علي ها يعني مرة ثانية إذا صرتي بنفس الموقف حتى لو غريب يمر بالشارع يطلب منك يوصلش انتي تقبلين مو؟ لجين نسرين وقفت يمي حضنتني وتهدي بي بعلي. تالي عافني وراح، هو عبارة عن كتلة من الغضب. نسرين روحي حبيبتي بدلي ملابسك لا تمرضين وتعاي اتغدي. لجين بدلت طلعت لقيت نسرين مخلية أكل على الميز الطعام وتاكل هي وأطفالها. استغربت هالشي لأن إحنا الغدا والعشاء نقعد بغرفة بلقى نفرش سفرة وكنا نلتم سوا. سألتها ايش عجب اليوم هنا نتغدى. نسرين عمتي راحت تبات يم أختها مريضة، وحسين متغدي بالشغل، وعلي قال ما أشتهي. قلت علي من نفرش سفرة وبس أنا وياك وأطفالي نتغدى. لجين تغديت بس أحس اللقمة قوة تنبلع من أسمع صوت الصاعقة. أفزن مرعوبة، مرات أحطن بذني قطن حتى يخف الصوت. بالليل تعشينا كلنا بس أم حسين ما موجودة. من تروح تحسها شايلة البيت وياها ورايحة، حسها بالبيت نعمة. صارت الساعة 10 حسين وأطفاله صعدوا ولغرفتهم يناموا. نسفين اليوم أنا نام يمش ما دامش جبانة وتخافين. لجين لا باجي روحي صوت خف مو مثل الظهر، روحي يم أطفالك وبعد الحاء مني. قبلت نسوين تعوفني وتنام غرفتها. صارت الساعة 12 وجعت الدنيا الزخ مطر وصوت بعد قوي حيل. أحس أن ضلوعي واحد حضن الثاني من الخوف. حسيتها انجمعت وآخر شي طقيت بصوت قوي وأنا طفرتها بسرعة. فتحت الباب وصعدت الطابق الثاني. كنت ناوي أدق الباب على نسوين. كنت واقفة أبكي بصوت مكتوم وأبجف مترددة وأدق الباب عليها من سمع صوت. سمعت رجع وصار أقوى، ما حسيت غير بكرة غرفة علي. فتحت الباب ودخلت بكرة السرير، رفعت الغطاء ودحست روحي يمه.